شواطئ المملكة المغربية في الشمال شواطئ تبهر، شاطئ زرارة قريب من مدينة طنجة، إنه يرمز للبوغاز. لا يسعك في هذا الشاطئ إلا أن تغمرك كل الحيوية. أشعة الشمس جميلة جدا لدرجة أنها تغير لون جلدك الإفريقي. في شاطئ زرارة سلسلة حجرية تغوص في البحر. الجمال لا يضاهى في هذه المنطقة. اللون الأخضر ولون الماء ولون الصفرة ألوان تعبر عن مشهد طبيعي جميل. لا يذكرك هذا الشاب إلا بشباب الرياضة والحيوية على الشواطئ الجميلة. في شاطئ زرارة الماء يناديك، يقول لك اقذف بجسدك فيه ستنتعش. إذا أردت أن تغسل روحك فعليك بشواطئ المملكة.